كل يوم في بهالوقت، على امل يكون اليوم افضل من اللي قبله. غسلت وشي وفرشيت اسناني. صباح الخير. رح اعمل وجبة فطور بيض بالشوفان، بنصحكم تجربوها، هالاكلة ملانة بروتينات. بيساوي قهوة. رح اعمل كاسة قهوة مشان صحصح فيها. ما اكل لازم اشرب مي. بسم الله، اكتبوا لي صحة وانا. وبعد ما خلصت اكل لازم نظف اللي وسخته. تمت العملية بنجاح. وبعدين صرت اعمل حركات رياضية شوي، وبعدين جهزت حالي لحتى اروح على الجامع. هلا رايح على الجامع. خلصت الصلاة وهلا راجع على البيت، رح اتغدى واطلع من البيت. هلا طلعت برا البيت رايح اتمشى، تعالوا ورجيكم انطاليا. كان لازم امشي من بيتي لمركز المدينة 20 دقيقة. وصلت على مركز المدينة بأنطاليا. وبعد ما تمشيت بمركز المدينة حلاقي مكان اقعد فيه. بعد ما فتلنا أنطاليا هلا رايح اشرب قهوة. هلا حروح على مكان شوف الغروب منه، بس اول شي لازم اشتري قهوة. حاخذ القهوة. تعالوا ورجيكم منظر الغروب، شوفوا لي على المنظر ما شاء الله. وهيك بيكون خلص نهاري، بشوفكم بكرة على فيديو جديد.